هشتري شقه جديده، اشتري دور ارضي بجاردن ولا اشتري بنت هاوس اللي هو الدور الاخير بالروف؟ كل حاجه فيها مزايا وعيوبها، في الفيديو ده هقول لك عليهم باختصار. الارضي بجاردن المزايا بتاعته ان هو سهوله الدخول، يعني تقدر تدخل بسهوله وغالبا بيكون ليك مدخل خاص، وبيكون معاك جاردن حقيقيه يعني تقدر تزرع فيها زرع طبيعي او نجيله طبيعيه، وكمان غالبا اندفاع الميه في الدور الارضي بيكون اقوى. بس العيوب بتاعتها في كذا عيب. اول حاجه الخصوصيه بتاعتك اقل، انت فوقيك الجيران بيبقوا كاشفينك، معرض لمضايقات الجيران، يعني لو في مثلا حد بيشرب سجاير او في طفل بيرمي حاجه للاسف انت هتبقى متاثر بيها. الحاجه الثالثه ان الفيو بتاعك هيبقى قليل علشان انت دور منخفض وفي نفس الوقت بيحاوليك السور بتاع الجاردن. الحاجه الرابعه ان غالبا بيكون في حشرات خاصه لو انت زارع طبيعي، والامان كمان بيكون اقل بتاع الدور الارضي. طبعا انت بتبقى السكيورتي بتاعتك بتبقى ضعيفه شويه انت في الدور الارضي، وكمان الضوضاء الدوشه حواليك شويه، لو في عربيه بتركن لو في حاجه هتلاقي نفسك سامع دوشه الشارع. وكمان في نفس الوقت شبكه الموبايل غالبا بتكون ضعيفه وبتتعرض لمشاكل الصرف في بعض الحالات لو في مشاكل في الصرف في المكان اللي انت فيه. لو هشتري شقه دور اخير بروف اللي هي البنت هاوس، فدي ليها مزايا كتيره. اول ميزه فيها ان الفيو بتاعك واسع، انت الفيو بتاعك واسع يعني لان انت بتبقى دور عالي فبتقدر تشوف مساحه اكتر، فالفيو بتاعك بيكون واسع. الخصوصيه بتاعتك بتكون اكبر لان انت فوق محدش شايفك. الحاجه الثالثه ان مفيش جار فوقك وبالتالي فانت مش متاثر باي جيران لو حتى في سلبيات موجوده في الجيران. الحاجه الرابعه ان الهواء بتاعك بيكون افضل لان طبعا ارتفاعك بيكون بيدي لك هواء احسن. الحاجه الخامسه شبكه الموبايل بتكون طبعا افضل. الحاجه السادسه ان معاك مساحه كبيره اللي هي بتكون مساحه الروف جاردن، فدي بتبقى مديالك مساحه كويسه تعرف تعمل فيها تاخد فيها حمام شمس، بتبقى بتعرض فيها للجو بشكل افضل. اما بالنسبه للعيوب بتاعتك فعندك عندك اكتر من عيب. العيب الاول ان لو السلم فيه مشكله فطبعا طلوع السلم او الاسانسير فيه مشكله يعني، فطلوع السلم بتبقى حاجه الى حد ما صعبه، بالذات لو معاك ناس كبار في السن او في اطفال او الكلام ده كله. الحاجه الثانيه انت طبعا في الدور العالي بتتاثر اكتر بالعوامل الجويه زي الشمس زي التراب زي المطر الكلام ده كله. الحاجه الثالثه ان لو الميه ضعيفه في المكان اللي انت فيه فطبعا ده بيأثر مع الارتفاع، كل ما بتطلع فوق كل ما قوه الميه بتكون يعني اضعف. رابع حاجه ان صعب ان انا ازرع نجيله صناعي في المكان الروف جاردن اللي انا فيه. طيب ايه الحل دلوقتي لو انا محتار ما بين الشقه الارض بجاردن او البنت هاوس اللي هي الدور الاخير بالروف؟ اعمل ايه؟ هقول لك على الحل. لو انت تعرف تشتري شقه دور بنت هاوس اللي هو الدور الاخير بالروف بس في مكان تكون الميه فيه كويسه بحيث ان الميه ما يبقاش فيها مشاكل في الدور الاخير، والعزل فيه كويس بحيث ان انت ما تتاثرش كتير بالعوامل الجويه، وكمان الاسانسير يبقى شغال بشكل كويس، يبقى طبعا الدور البنت هاوس او الدور الاخير بالروف هيكون افضل بكتير، وده غالبا بيكون متوفر في معظم الكومباوندات. اما لو انت مش هتقدر انك تسكن في مكان تكون ضامن فيه موضوع العزل بشكل كويس وموضوع الاسانسير يكون شغال بشكل كويس وموضوع الميه تكون قويه بشكل كافي، يبقى ساعتها هتخليك في الدور الافضل اللي هو يكون الدور الارضي. انما طبعا انا برشح دايما للعملاء بتوعي هو الدور الاخير بالروف. في حد بيجي يقول لي ايه بس انا في حته الدور الاخير بالروف دي انا هبقى حته العزل والكلام ده كله. هسالك سؤال وحيد بس او سؤال بسيط، هو اي حد ساكن في فيلا مش الفيلا غالبا بتكون دور ارضي ودور اول ومعاها روف؟ طب ما انت لما يكون الدور الاول ده معناها ان هو دور اخير برضه، عشان دايما فكره الدور الاخير بيبقى مظلوم شويه، نيجي يقول لك دور اخير لا علشان العزل وعلشان، طب ما اي حد ساكن في فيلا بيبقى دور اخير موجود عنده، والا ما كانتش الفيلا اللي تبقى اغلى، صح ولا غلط؟ وبالتالي فعشان كده يبقى غالبا الدور الاخير بيكون افضل من الارضي في حاله انك ضمنت الثلاث حاجات دول: الميه، الاسانسير، والجزء بتاع العزل. اما لو انت ما تضمنهوش خليك احسن في الدور الارضي. اشوفكم في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.